الجزائر تعود إلى واجهة الاستكشافات. السلام عليكم. فيما يخص الاستكشافات الطاقوية الدولية اللي كانت تحت طوابق الرومي بتوفير من العصابتين، الحدث الأول من نوعه منذ 2014 والذي أسفر عن منح 5 رخص من أصل 6 رخص فيما يخص البحث والتنقيب واستغلال الطاقة في الجزائر، الخطوة التي تشكل تحول جذري غير مألوف والذي زحم فيه الشناوة والطلاين وحتى القطريين. هذه المرة الرواما نتاع ركدة وتمونجي وما نبغيش اللي ديرونجي. فقد قامت إيني الإيطالية بتعزيز موقعها وسجلت الشركات الصينية حضورا قويا، والذي تجلى فيه التحالف الثلاثي اللي دات ترخيص منطقة أهار، والذي استحوذت من خلاله سوناتراك على 51% وقطر للطاقة على 24.5%، وتوتال إنرجي على 24.5%، عكس ما روج له أصدقاء المركز الثقافي الرومي على أن الروامة ولاو بقوة وتبون ماشي ناس ملاح. سلام.